السلام عليكم الاخوان، بخير هانيه، كلشي مزيان. المهم فيديو جديد وفيه واحد شوية ديال الافادة لبزاف ديال موالين الحوانت. كاينه واحد الظاهره، واحد الحاجة ولاو كينهجوها الشركات، زعما صراحة الله ذكيين عند عقلهم. علاش؟ من قبل كانت كوكا كتجي وكتحط لك الثلاجة، كتحط لك الساعة، دبر معاها انت. دابا ولاو دايرين الناس اللي كيجيو كيراقبوا الثلاج وكيستفوا باش حتى انت تستافد من داك ال prime ديالك، وحتى كتولي المبيعات عندهم طالعه. هذه الاولى. كاينه شركة دانون حتى هي دارت هاد الحاجة هذه، حتى هي ولات دايرة الخدامة اللي تيراقبوا الثلاج ودايره اللي كيجي كيستف الثلاجة، يعني ال vendeur اللي تيقيد ديك ال commande كيجيو كيستف الثلاجة باش تيولي عندك البيع طالع، باش حتى هما يستافدوا، يعني انت تستافدوا هما يستافدوا. الشركات كيعرفوا كيفاش يخدموا الجودة، كذلك كيستفوا لك الثلاجة وتيولي طالع عندك البيع، حيت باش ما جاو استفوا الثلاجة باش ما ال produit ديالهم كيتباعوا وباش ما كينافسوا المنافسين الاخرين. عاوتاني جا الدور علاش جبت لكم هذا الموضوع، حيت جا السيد وتيقاد عندي تقريبا هذه شي 4 شهور ولا 5 شهور، تيجي تيقاد داك ال présentoir. كنت مثلا كنشيفري عندهم 5000 درهم في الشهر، دابا وليت نشيفري عندهم 11000 درهم. باش تعرف الشركات راه ذكيين. شركة اكسيلو حتى هي نهجات النهج ديالها من بعد ما وزعات اش يقولوا ليه ال présentoir تاع موالين الحوانت، ولاو كيجي السيد معاهم وتي يستف هذاك البسكوي. من كيستف هذا من كيستف هذاك البسكوي، من كيستف هذاك البسكوي كيولي كيتباع. انتم هو كيجيو كيستف ال présentoir ديالهم وتيقادو وتيصايبو مزيان، وكتولي السلعة ديالهم كتباع من داكشي الخارج. مثلا الاخوان كانت واحد القضية في هذه شركة اكسيلو، كنتي كتشد الفاكتوره وكتحطها وكتجي كتستف انت بمواد ديالك، المهم ما كتستافد حتى حاجة. دابا ولاو كيجيو كيستفوا والسلعه كتباع، ومني كتوصل واحد ال chiffre d'affaires كتولي عندك 2% كتستافد منها، 2% كتاخذها. اللي كنقول لكم راه ديال ال marchandiseur ديال هذا السيد اللي كيجي كيستف هذه الحاجة، هاد 2% ديال هذا اللي كيقيد. عاد داك ال vendeur اللي كيجي كيقيد حتى هو خصو يوصل واحد ال chiffre d'affaires وتيعطيك واحد ال pourcentage. ال vendeur كيجي كيقيد لك المسائل ديالك، كيجي كيقيد لك الامور ديالو، وال remise اللي عنده راه كتستافد منه نتايا. ولكن هذا دري خاص كيجي كيستف هاد البريزونطوارات. ما عرفتش واش عندكم نتوما في المدن، المهم حنا في مراكش راه كاين هذا الشيء هنايا، بالنسبة كاين في جميع المدن. فاش كتستفوا هاد ال présentoir واش كتلاحظوا واحد المبيعات كتكون واحد المبيعات مزيانه احسن من اللي كانت. كاين واحد القضية اخرى اللي هي ما كطيحش مازال في ال périmé، طاح في ال périmé هكاك، يعني حتى هاد القضية كتعاونوا موالين الحوانت باش ما يطيحش في ال périmé. المهم تحياتي لكم، المهم فكروا مزيان وخدموا كيف. المهم مع المساعد ديالي سي السعيد، واش عمركم شفتوا اللي جا يخدم وجايب الكشكول؟